شويبر وندعمهم. للخال اعتنينا بحزن وافراح، وخال بالكلاف العدو ورماح. للخال اعتنينا بحزن وافراح، او خال بالكلاف العدو ورماح. العمار انت الجاع عندك وانا لك فلاح. هاو ثنتينك هذا اشهد لك خال اشهد لك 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 ثنتينك هذا اشهد لك خال اشهد لك. شافتني الغيرة وليكم تعنيت ابو عباس يقول جابتني الغيرة وليكم تعنيت، الغيرة والشجاعة ثابتة بهالبيت. جابتني الغيرة وليكم تعنيت، الغيرة والشجاعة ثابتة بهالبيت. اش ما احكي بحقكم ابد ما وفيت. هاو بالعزو بيتهم يسولف عنكم، بالعز والني بيتهم يسولف عنكم، بالعز والني بيتهم يسولف عنكم. هاي الرابعة، هاي الثانية، هاي الثانية عليهم راح الدير وانا بقلبي يا ابو صادق. سنة الثانية عليهم راح الدير، ترى مش بس انت. لا سنة الثانية عليهم راح الدير وانا بقلبي يا ابو صادق. راح الدير غشن الصبر قال اصبر، راح الدير شلون اصبر وهي منهم خليه. ما ينفع ما ينفع بشل بهداي والحيل، الاخ لو شال يفني الجسم والحيل ويضيع فقد راس الخيط والحل يعين الله الدفن بيديها خيه. ولك مر الصبر يا اخوي ومر من الصبر فرقاك، قل لي بيش عوضنك يا خي وانساك، واسفة تعوفنا وتروح وتراب اللحد غطاك. هاو ايس ما تلقى، ايس ما تلقى اسمع يا شارب امك، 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 ايس ما تلقى اسمع يا شارب. اريد اسولف لك سوالف فايته من زمان، اريد اسولف لك سوالف فايته من زمان، وارد اعدد واحط لك بالميزان. ابو مالك الى موقف فيه شايل كان بيه اعلام. اسألوا السيد يعطيك اوصاف، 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 اسألوا السيد يعطيك اوصاف. غدير شباب على الخوه على الخوه. يا بلا قلت لا قلت الخوه منين اجيب اخوه؟ لو قلت لا قلت الخوه منين اجيب اخوان؟ الواحد يستحق روحه ترى العدوى. يا بلا قلت لا قلت الخوه منين اجيب اخوان؟ الواحد يستحق روحه ترى العدوان. وابو جف الرخيغات نصحى بزود وقل له لا يطب ميده. هو الناس تدور المفرد وحتى تعيل عليه الناس تدور المفرد، حتى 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 تعيل عليه الناس تدور المفرد. سيدنا سيدنا شقد حكينا شقد مشينا شقد بكينا، يا بصفوف صفينا ذهب بس ما وفينا. نخجل من نطب نزور حضرة العباس اوعد لا تدينا، وباكر تقوم القيامة. الجنة وحدة مو جنتين، الجنة وحدة مدثرة بحضن الرسول، جفوف سبع القنطرة وراس الحسين. ايش عندنا من وسيلة؟ غير ابو الحسنين. يا حسين الخاطر عينك، روح لحسين طيح ابوي، يا حسين الخاطر عينك وكل غالي نعوفه. حسين الخاطر.